السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كيكات الشوكولا الصغيرة بالمقلاية من دون أي استخدام للفرن. حنعمل كيكات كتير طيبة، بيطلع معنا كمية كبيرة، وحنعمل لهم حشوة من جوا كريمة بنكهة جوز الهند كتير سهلة ولذيذة، وحنشكلهم ونزينهم بطريقة كتير خفيفة وبسيطة، بيطلع معنا شكل كتير حلو. وما حدا أبدا حينتبه إنها انعملت من دون فرن، ومن جوا كتير حتكون كمان ناجحة معنا. يلا خلونا دغري نبلش ونشوف الوصفة. لنحضر الكيك بيلزم لنا 3 بيضات بحرارة الغرفة مع ملعقة صغيرة من سكر الفانيليا وملعقة كبيرة خل أبيض. بنخفقهم لدقيقتين تقريبا حتى تبلش تطلع رغوة خفيفة على الوجه. بعدين بنضيف عليهم 3/4 كوب سكر وبنخفقهم مع بعضهم حتى نحس إنه السكر امتزج مع البيض. بنضيف عليهم نصف كوب حليب سائل و4 ملاعق كبار زيت نباتي. نخفقن شوي مع بعضهم بس حتى يمتزجوا بشكل كامل. ومن بعدها بدنا نضيف الطحين. بننخل على جنب كوب ونصف من الطحين، بنضيفهم على دفعتين أو حسب الحاجة، بالإضافة لملعقة ونص صغار من البيكنج باودر، كمان لازم يكونوا منخولين. ومنحط عليهم 3 ملاعق كبار كاكاو بودرة غير محلى، بننخله كمان على جنب. يعني الطحين والبيكنج باودر والكاكاو لازم يكونوا منخولين بهيدي الوصفة. ونخلط المكونات مع بعضها منيح حتى يبطل عنا أي تكتلات. ما منشد كتير بالخلط، بكفي إنه تروح التكتلات عنا. منضيف باقي كمية الطحين مجرد ما نحس إنه أخدت قوام منيح. لو ضل شوي طحين على جنب ما ضفنا كل الكمية بيكون بكفي، لأنه كل نوع طحين بيختلف عن التاني. وهلأ منحمي مقلاية غير لاصقة على نار هادية، يعني ما بدها تكون أصلا كتير حامية، بس نار هادية بدها تكون كل الوقت. وبنمسحها مسحة زبدة خفيفة. ومنحط الكيك بهيدا الشكل، فينا بالقنان اللي منحط فيهم الصوصات، وفينا بالأكياس اللي منحط فيهم الكريمة مثل ما عملت بالفيديو السابق. ففي حال ما عندكن هيدي القنينة فيكن تشوفوا الفيديو السابق عملته بالكيس. أول ما نلاقيهم نشفوا من فوق بنقلبن على الوجه التاني، والوجه التاني ما بياخد معنا شوي وبيكون جاهز، ودغري بنرفعهم بنحطن على صحن وبنغطيهم بورقة لحتى نخلص كل الكمية. وهيدي كل الكمية اللي طلعت معي، شايفين ما شاء الله كمية كبيرة. هلا بدنا نحضر الكريمة حتى نحطها جوا الكيكات. بيلزم لنا ظرف دريم ويب أو الكريم شانتيه. بنحط لها نصف كوب حليب بارد، لازم يكون كتير كتير بارد حتى تنخفق معنا الكريمة منيح. بنخفق عدة دقايق حتى نوصل لقوام متماسك. ومنضيف عليهم نصف كوب سكر بودرة منخول، بالإضافة لنصف كوب من برش جوز الهند، وبنخفقهم مع بعضهم حتى نحسوا إنه هيك امتزجوا مع بعضهم وأخدوا قوام متماسك. لازم الكريمة تكون شادة عنا منيح، ما لازم تكون رخوة أو خفيفة، لأن نحنا هون بدنا نحطها كحشوة فما بدنا إياها تكون خفيفة وتطلع لبرا. هيدا القوام اللي لازم نوصله. منحطهم جوا كيس حتى يسهل علينا وضع الكريمة. منحط كمية منيحة جوا كل قطعة، ومثل ما شايفين كل قطعة حاطة وراها القطعة اللي بتشبهها، لأنه أوقات بيكون في قطع شوي أصغر أو أكبر من التانية، حتى تطلع كل القطع متناسقة مع بعضها بالحجم. ومنطبق القطعة على بعضها بهيدا الشكل. ومنكمل بنفس الخطوات على كل القطع حتى نخلص الكمية كلياتها. حلو بهيدي الوصفة، ما بدها شغل كتير وبنفس الوقت تعطينا كمية كبيرة وشكل كتير حلو بالتقديم ومرتب. يعني الواحد بس يشوف شكلهم بيتخيل انهم اخدوا شغل وتعب اكتر من هيك. وهيك خلصت الكمية كلياتها. فيكن تقدموها مباشرة هيك، بس إذا عبالكن شكل كتير حلو بالتقديم ممكن حطلها هيك زينة خفيفة من فوق. دوبت شوية نوتيلا وحطيتن، يعني منن يكونوا كتير دايبين وسخنين، بس نحطن حتى ما يصيروا يسيحوا على الأطراف. انتو بتقدروا الحرارة المناسبة. بتحطوهم مباشرة، بتحطوا فوقن فيرميسال، بيطلع شكلهم كتير حلو بالتقديم، وكمان بيضيفولنا طعمة طيبة. بتنطروا النوتيلا لحتى شوي يشد، بعدين بتصيروا قادرين تحطوهم فوق بعضهم حتى ما يلتصق النوتيلا ببعضه ويخربلكن القطع. وهيك بصيروا جاهزين للتقديم. شايفين كيف من جوا ما شاء الله كتير حلوين، طالعين مثل الكيك بس على قطع صغيرة. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. وهيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم. صحتين وهنا.